السلام عليكم ورحمة الله. مكسر صوتي وزي ما انتم شايفين اسمي القميح شايب، معاي زيد ومعاي يسمونه فيصل اخوي ومعاي راكان. شو السالفة يا احمد؟ بكل بساطة عندنا رايد يا جماعة الخير قاعد يبث ويلعب فورتنايت معاه فيرفول. ممتاز ممتاز. ايش قاعدين يسوون الان؟ خليت زياد يروح عند العيال ويكملون تصوير المقطع، قاعدين يصورون مقطع انا بقناه رايد، وعلى اساس اني انا مالي دخل، بغير اسمي وكل العيال ما حد يعرف، عارفين وتدرون. عادي عادي عادي. الساعة الآن يا جماعة الخير والله 7:30 الصباح، رايد لاقم banned بتويتش وماخذ حساب الفريق يبث فيه، فما بيتوقع 1% إني أنا الصباح بجي أستقعد له. ممتاز. زيد، راكان، فيصل، فاهمين النظام صح؟ ما يحتاج طيب. عليك. فيصل skin ك معروف. نضغط بس. أيوه يعني نضغط، تعرفون نطق طقة من بعيد، نزبل ب push نجننه. ممتاز. إذا شفناه فصل مرة بنوقف عشان ما يقعد يدعي علينا. يا جماعة الوضع طقطقة، تعرفون نظام السلسلة هذه كيف؟ أطقطق وما أسويها للي معاه أمون، للي معاه أمون معهم، واضح؟ اجعله قائد مجموعة. دخل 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 عم زياد قاعد يدق علي. زياد قاعد يدق علي. زياد غط الشاشة وحط squad ومشي وضع طبيعي كأنك ما تدري إنه في سلق، okay؟ وعلمني وين بتنزلون، يلا. حط. ايوه حط حط حط. okay طيب اسمعوا يا جماعة الخير، أنا دخلت بالمقدمة على طول وما تكلمت بالتفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله، لا تنسونا من ال like، مو تطلعني السلسلة هذه عليها دعم مش طبيعي دايم، فأتمنى انكم تستمرون بدعمها بال like وبالاشتراك. الشيء الثاني معروف الموضوع، code ال item shop ينشال 14 يوم تروحون yep يا اخوان. ايوه زين في التويتش لازم تحطون ال 6 بي. اي والله الدخل الان بدا يصير صعب يا جماعة، الان الموضوع صعب، survival قاعدين نحاول قدر المستطاع ندور ذا. سنعود بعد قليل. طيب يا جماعة أبى أوريكم شيء أنا طلبته بس ما بتكلم، أبيكم تشوفون المقطع اللي بيطلع لكم الآن. من أفضل الأشياء اللي طلبتها هذا ريموت، بنفس الوقت تقدر تخليها لمبة وتقدر تخليها في نص البيت تشبكها كأنها فيش. مسجل قرآن. مرة عجبتني، حطيتها ببيتنا. شوفوا أنا تكلمت كثير عن نون، لكن المرة هذه والله إني مبسوط إني بقدم الشيء هذا لكم. هذا منتج يا جماعة الخير بنون، تعلقه بجدار بيتكم، تعطيه هدية لأحد من أهلك، جدتك، أمك، أبوك، أي أحد، حتى أنت بغرفتك. اسمه مكبر صوت، تشبكه بالجدار ويصير لمبة، وبنفس الوقت على مدار 24 ساعة يقرأ لك قرآن. دام رمضان وشهر خير أبى أحط لكم المنتج فقط هذا تحت، ركز معي، فقط هذا تحصله ب 65 ريال من نون، وإذا استخدمت كودي SXBU أو SXXP يعطيك تخفيض زيادة وشحن مجاني ويومين يوصل لعندك. واذا خلص عليكم مو مشكلة، اكتب القران الكريم مكبر صوت ويطلع لك انواع واشكال، تبغى فيش جدار، تبغى شيء تحطه على الديكور حقك. وطبعا نون مجهزين لكم برمضان اشياء مرة كثير، لو اقعد من هنا يمكن ل10 مقاطع قدام ما راح اغطيها لكم. بحط لكم الرابط تحت، والله يكتب اجرنا واجركم، ولا تنسون استخدموا الكود وقت الشراء. السلام عليكم. عدنا جماعة الخير، الكلمة هذه هدال السلق، الله يرضى عليكم ويوفقكم إن شاء الله. إذا تدخلون معنا قاعد تشوف بث والله فيصل. لكم يا رب. يقضبطوني والله. طيب okay نقفل. ايوه معنا بقول له ينزل سراكاتوري. طيب يا عيال تدرون وين بننزل احنا؟ وين؟ بننزل هنا، شوفوا هنا المنطقة هذه. okay احفظوا skin رايد، احفظوا skin اللي معهم، skin رايد اللي يقطينا. okay بما اني انا اكبركم انتم فيرفول، ننزل البستان الزيتي. لا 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 ننزل يمين، ايش رايكم؟ وين؟ يلا جون يلا وين okay وين بننزل احنا؟ اصبر احنا بننزل، اصبر ما ادري الله يقطع بيس بنتاخر. عادي ننزل على التحديد ال loot. لا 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 بعيد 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 مرة بعيد مرة، اصبر بالحكم راحوا يسار، افتح المرة، بننزل هنا، بننزل الجهة هذه. ركزوا معاي الان، هم يصورون مقطع بقناه رايد، واضح يعني هم الان في بالهم انه ما في احد سلق معاهم، فطول هم يحطون رجل مغطي الشاشة واموره كويسة. yep وين اللي يخطينا؟ بشوف وين اللي يخطينا. هذه تشوفها. okay اشوف نزلوا قدامي، صدقون معهم واحد يا عيال، معهم ناس. يا احمد في sniper هنا. الشاشة يا رايد مو بكامله، عاد الجود من موجود. انا اخوك يا ربي في واحد موجود هنا معنا عيال، ما ارتحت له. في واحد تحتي اتوقع اني بذبحه. انا معكم، بنزل معكم. ذبحته. يلا لانك رجال يعني عيال نبغى نخلص موارد رايد، تكفون معي فراقات، نبي نعذبه انواع واشكال. ايوه يا عيال معي خريطة. معك خريطة؟ اي والله معي خريطة توديني للكنز. هذا اسمه المقطع الذهاب الى الكنز. خذ الحريق، عندي حريق. فيصل اخوي ليش ساكت؟ فيصل اخوي خذ الحريق. ابي الوساخه حقتك تشتغل الان، يلا شغلها كانك تلعب جراند. ايوه يا فيصل ايوه، بس لما تسبلشهم معنا. الظاهر انهم جايين. لقيت داقن، لقيت loot كثير. بسرعة قاعدين يقربون. وينك رايد؟ هنا انا شوف الخريطة، تعالوا معي. هي الهرش ذا التمساح. عليك bounty من الارض منهم هم؟ bounty؟ ايه رايد جانا رايد جانا رايد قدامي. ها والله اصبر، وين جاي؟ قدامي معي؟ رصاص ترى. رايد ماكس، رايد ماكس، لا ياخذه لا ياخذه، امشي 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 بسرعة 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 بسرعة، لا ياخذه لا ياخذه، امشي معي امشي معي. مو دريك مو دريك مو هيا قدامي ليش قدامي ليش قدامي ليش قدامي ليش نطب علينا اسمعوا بنوكه ناخذ الكنز اذا فتحه ثم نطب عليه. تمام عادي عادي عادي. زياد زياد معنا زياد معنا. مين هذا؟ هذا فيرفول، هذا فيرفول. هدوء هدوء، تعال معي تعال معي تعال معي تعال معي تعال معي تعال معي تعال معي، افتح كنز بنطب عليه. يلا اخفيت وجهك يا ابو ريحه. افتح افتح الخريطة، افتح الخريطة. يلا اصبر. الخريطة وينها؟ قدام هناك. طيب طيب شوي. تحرك تحرك، اول ما يروح عند الكنز بمطره بفرقات. تمام بطير على النش اللي عندي. قرب من الكنز سيد، خله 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 في واحد قدام، في واحد قدام. بسم الله الرحمن الرحيم، مين السعيد؟ خله خله، شوف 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 شوف، كانه والله شاف تعال تعال، خل تعالوا. شافوك؟ لا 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 لا، الله يلعن شكلك ليه؟ فرقت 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 على رايد، فرقت على رايد. ردة فعلي ما احلاها، ردة فعلي ما احلاها. بطب عليه بطب عليه بطب عليه بطب عليه، هذا قدامي. الله يوفقك. 18 18 ثانية. اهربوا. طلع شيء. لا تروح اخرب بيت ايمو. اهربوا. هربت يا تبون شيء. وجد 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 وجد. اخرب بيت ايمو. وجد. بذبحك بذبحك، خله خله خله. يلا الله يوفقك يا ابن اللعيبة الحلو. شوف فيرفول. خلاص okay okay، هدوا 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 هدوا. باقي باقي بس. رايد عندي رايد عندي رايد عندي رايد عندي رايد عندي. خلوا زياد خلوا زياد خلوا زياد خلوا زياد خلوا زياد خلوا زياد. تعال عيشني. والله لا يوفقك. يا تعال. سلكه يا عيال. خلاص خلوا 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 خلوا. امشي يلا يلا تعال. امشي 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 امشي. زيد بت بس اخوي وينك؟ يذبحون يا عيال. سلكه قسما بالله انه سلكه قاعد يشوف ايش عندي رضاعه. يا ابو ريحه هذا اللي نسبته 52، هذا هو يا جماعة الخير، هذا اللي نسبته 52 وما عنده اخويا كذا وجهه مسوي كذا وسبك يرسون اخويا المقصف، يروح يروح وطلع حرته عليه ابو ريحه. ال chat chat ال chat chat ال chat قاعدين يسبون. ارجع منا ارجع منا فيصل، ابعد منا ابعد منا ابعد منا ابعد منا. اول ما يصحي بننتبه. تمام؟ يا عيال يا عيال لا يلوتوني، loot يجنن. ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه. رايح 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 رايح. زياد زياد معنا زياد معنا. اسمعوا، اول ما يصحى بنسوي sniper. طيب بنسوي sniper. خله خله بس انا اللي بطلق، بس انا اللي بطلق. لا يتحرك يتحرك الوش، يتحرك يتحرك. اقسم بالله وش ما عندي احد توهم هنا. انا كان عندي ستيف منوك قهرني سلقه. طالع صوت الردي يا عيال ما اقدر. اي والله يسمعون صوت الردي يا اخي ما يصير. بياخذ مني بياخذ مني بياخذ مني. صبر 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 صبر. قسم بالله قهرني. الله يوفقك. ابن زياد جا زياد mouse keyboard كان ال season الاول. تبي نكسر وتعطيه sniper؟ ايه واحد شوي اثنين، اكسر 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 راح فيرفول راح فيرفول. بس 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 اصبر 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 اصبر. انا ببني الحين. خلا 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 اطلع رايح طقهم، اطلع اطلع. انا بطلع الحين. راح ال loot. خلوهم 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 خلوهم. امشوا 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 امشوا. ما معي بيت هذا اللي ينام شو اسمه ذي. وينه هو وينه؟ قهرني والله هنا هنا هنا. رايد رايد الكنز وينه؟ يلا يلا معي معي. الكنز يفزع لنا والله. يلا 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 مشينا. بيروح الكنز بيروح الكنز. ها الكنز بالوادي، الكنز بالوادي. قاعد اشوف بث الوادي وينه؟ الوادي يسار. اي ما عليه ما عليه. قاعدين يلبسون قدامي، اشوفهم اشوفهم. فيصل الحين ما يشوفونا ابد. فيصل ترى ما اعرف ما يشوفونا. اذا لقيتها هذا هو قدامي الان، اشوفه. صوت صوت. فيصل ما ادري وين يا عيال. احفر احفر. اضرب بالارض. يا قد من الحركة ذي. ما عليك ما عليك معهم كيف. قدام قدام قدام. ها بيفتح الكنز بيفتح الكنز. زيادة زيادة. بيفتح الكنز. تعال تعال تحت تحت تحت. ابغى اسكع البق ابغى اسكع البق. خليه يوقف بس خليه يوقف. لحظة لحظة خليني بشرب ذا دقيقة. ليش ما يوقف؟ الله يوفقك. ما يموت. مش يلعن شكله بيفلت. ما عليكم زياد معنا زياد معنا زياد معنا. هي اذا طلع راسه بعطيه الثاني. ها الله ياخذك زياد، الله ياخذ ابليس. لا لا هذا فيرفول شكله. لا زياد لا زياد. شيل ده يا وين وين وينه؟ تعال خلينا نطب عليهم يا عيال، خلينا نطب عليهم. يلا معك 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 انا. يلا معي قرانيت وينهم؟ ها هنا هنا ذي. شوف شوفه شوفه. ارمي عليهم قرانيت. اثنين. زياد 60 زياد 60 زياد 60. رموا الفرقات. فرقات فرقات فرقات. القم. واحد راح واحد راح واحد راح. اسوء. القم يا السمك. خذ. اسمع leave leave بسرعة leave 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 leave. ما اقدر، احذروني احذروني. pickaxe. ليش تقول leave ليش؟ ما ابغى اشوف اسمائنا. تهينه. حط الانمي انا حط الانمي. ذبحت ال pickaxe ورب الكعبة لا ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه. يسمعوا فيصل الذي يا عم. عرعري. loot. شوف الشات ايش كاتب. ذبحناهم تعال تعال مين. كنا شنقو فيصل. النشط قوي. يا عيال يا عيال، الشات قاعد يكتب كنا شنقو فيصل، احتمالهم طارحينه. ها لازم نهدي نهدي. رايد يسرع عصير سلقه. طيب اعطيك اسلحة. انتبهوا غير skin ك فيصل، لازم نهدي. في هنا موسيقى تشكي الى الحال. يسلقه خلني ورب الكعبة انه تعبت، قسما بالله العظيم تعبت، جالس ابث عشان اونس اللي انتم. الله لا يوفقك، الله يا قاطع الارزاق، اسال الله ان يقطع رزقك مثل ما يا رب والله العظيم. هذا اخر game. يقول هذا اخر game. ذبحوني جعلني اموت ما والله بغيت يعني. شوف سبونج بوب الاصفر ذا hunger station ابو ريحه. نون نون تاخذ وين طلبيتي نون؟ تراه يخفض لكم زيادة اذا استخدمت اس اكس بي يو اس اكس اكس بي. امزح. شوفوا المقطع معليش. قايل لك جيب لي شاحن متنقل وجوال ايفون. والله قهرني ذا الاصفر، هو اللي بيذبحني احس. والله انه هو اللي بيذبحني والله. تكفون يا عيال يا عيال، احتمال اقسم بالله انه يقفطنا ذا ال game مرة، نبغى نمشي وضع طبيعي قدر المستطاع. طيب الشات قاعدين كلهم يكتبون شنق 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 شنق، فصعبه مرة ال game هذا. اذا شافنا استقعدنا له بيهاجمنا، فبالهداوه كذا من بعيد عرفتوا، ننتفه نتفه. نون ذا هو اللي بيوصل طلبية الحين وبيذبحني. ننزل هنا ننزل هنا. وين؟ يلا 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 البستان الزيتي، البستان الزيتي، انزل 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 بس خلينا نخمهم، خلينا نتصفقهم مع الناس الصدقين. ينزلون تحت على طول. بدري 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 نزلوا. شلون؟ ريسي ايه يا ابوي زحمة اقسم بالله. يا عيال شو الحل الحين؟ بيت واحد. هي ننزل نعكس، ننزل نعكس يا عيال، خلينا نعكس فيرفول، خلينا نعكس فيرفول، اللي يشوف فيرفول يعكسه تمام؟ معاه فيرفول skin البنت السوداء. خاف يزق جو يقفل بس. ايه حول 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 هنا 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 هنا. وين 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 وين؟ يلا. لا انتم لخمتونا احنا مو بهم. جرونا والله جرونا. وين راحوا؟ اخذت سيارة من جريسي، انا اخذت سيارة من جريسي. خلوه خلوه تجري سريع. عندي map عندي map. خلوه تجري سريع، خلوه تجري سريع. ليه فيرفول ليه؟ عشانك تعرف mouse keyboard. يا رجال لو انك جناب والله من جناب. grenade grenade بسم الله. وين يا ولد؟ يا ولد والله انها حرب يا عيال، ذي حرب. لا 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 لا. شلته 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 شلته. داخل الحال البزر. يلا حسبي الله ونعم الوكيل. في اثنين في اثنين. قسم بالله العظيم اطفال. اثنين عندي. هي كنا ذاك نون رايت. تعال تعال لا تكذب. تعال تعال شوف. وين؟ انا الله العظيم. والله اني ادري نون بيوصل طلبية. نزلت يا ربي، نزلت ما معي موارد. نزلت نزلت والله نزلت وسليت. يا ربي لا يطلق. خلينا نروح باربع سيارات، اربع سيارات. انا باخذ الونيت. حاول تزبن يمديك تزبن، هم بالبحر اشوفهم قدامي والله. نون والله زلق يا ولد ذا ليش كذا؟ سرق يا ولد. انا مبند بتويتش وجايكم عشان اليوتيوب تكون فيني اكثر من تويتش. طيب خلينا نجمع موارد. هدوا هدوا يا عيال والله كذا بيجونا واحد يطقنا. طيب ان شاء الله. خلينا نفرم هنا يا عيال، خلينا نفرم هنا. في بيتزا في بيتزا في بيتزا. خلينا نفرم هنا يا عيال، تسمعوني؟ خلينا نجمع موارد. نفرم وش يعني؟ نجمع موارد. ترى انا ما معي. هم قدامي هم قدامي هم قدامي، اشوفهم اشوفهم. okay راحوا البيت الاصفر، راحوا البيت الاصفر. يعني انا ما ادري قام نسرقها ولا واحد اسمه صرصور يسوي لي طلب صداقه. يا صرصور النهار، صرصور النهار ارجوك فكني شرك، اصبر خلوني العب يا عيال. رايد اطلق الدجاجة. وينها؟ عندي ناس، عندي ناس، في ناس في ناس في سيارة في سيارة عندي. تعالوا معي امشوا. وراك انا وراك انا وراك احمد. في البيت في البيت في البيت في البيت. اما طبوا عليكم squad. جوني جوني يا عيال. طب squad طب squad يا عيال. جوني ما معي ماس. زياد فرق لي يا عيال. عندك جوني زياد. اوه وين امي. احمد انا وراك ها. تعال معي تعال معي. مش تخلط مش تخلط. 70 70 في الفول 70. والله ما جاني ذا. يا اخي يا ابو ريحه يا ابو نظارات بعطيك كف. طيب والله رايد ايه ما ادري والله ما يهرب. لكم يا الشايب ذبحني. الحين وش اهرب وعط اخوياك ظهرك راح تنجو باذن الله. هذا النظام. 80. squad ثاني ذا اللي عندكم ترى squad ثاني. okay GG. طيب تفقع صح؟ طب squad ثاني بس. hold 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 قاعدين احنا. hold hold hold. ها بهيل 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 صعب مرة. ها صرنا احنا اللي يجون ال stream السايب مو بهم. معك مني ذي معك مني ذي. لا ولا انا يا الله ما ادري هو ال stream السايب علي ولا عليهم. والله يسألك انكم زقيتوا. زياد زياد اسمع لكم يا الشايب. اسمع لكم يا الشايب. تخسي والله العظيم. انا العقب البحيرة. طيب شوف رايد ماسك سروال فيرفول. خشوا عليهم فتحوا امهم تعالوا. والله ما معي موارد انا المشكلة يا اخي. قدامنا. ايوه يساركم يساركم هم يساركم يساركم. في ناس يساركم 4 تحتكم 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 الحين. ايوه شوفهم قدام. اي والله. وين راح القنبلة؟ وين راحت؟ جاني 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 جاني. وين ذولي؟ انت وينك؟ وش قاعدين يرمون ذولي؟ شايف شايف شايفنا شايفنا. يب يب يطلق عليه يطلق على مندوبه بعد. خلص مورده خلص مورده خلص مورده. ورانا ناس يا ربي. وش ذول؟ one shot one shot. هذا رايد ورانا يا عيال ورانا. رايد مرة مرة اقتل. خلي اخر واحد خلي اخر واحد. ما معي طلقات يا رايد رايد. جنبه فيرفول ها. والله دمشت مرة رايد دمشت مرة رايد دمشت مرة. معي هذه معي هذه معي. اشرب مع سبايدر مان في البيت في البيت. بس على رايد. الله يسل العدو. one shot one shot one shot. لا عندي رايد. يا رب العباد. بحط جنبات. رايد عندي فوق رايد فوق. في جنبات مين حطها؟ لا راح فيه راح فيه لا راح فيه رايد خطير فيه رايد يذبحني. رايد يا زياد لا خلوه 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 خلوه. جدل عليه. مسوي ابني مسوي ابني يا عيال. مات رايد مات مات يا عيال يا عيال هنا. الله يشل العدو نفسه. يبي يذبحوني pickaxe يبيهنوني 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 وانا اخر عمري كذا وانا كبر ابوهم. يرقص. ايه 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 هذول السرابيت اللي يهربون من المدرسة. نون قتلني نون ابن. يلا يلا. ما معي رصاص. هذا ما بقلب. attack medkit في team معك. يلا هذا مجهول ذا مجهول اسمه. ما معي الا طلقه واحدة تسوي فيها سوي كذا. هذا رايد. السلام عليكم يا الشايب. كثير بلش كثير بلش. يطلع يطلع ال game كامل خلوه هنا. يا لعن ام العيال ذولا الله لا يوفقهم. team ثاني team ثاني team ثاني team ثاني. قاعد يناعق الحمار. والله العظيم زقوه ذا. والله اصبر القم يا الشايب. انا اللي ذبح قلقم الشايب. والله كذي الحياة. اللي ذبح قلقم الشايب. يا عيال اقول دقيقة بالله. انا احس في قلبي يقول في شيء بس قلبي يقول. شوف اطلع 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 من game اطلع من game اطلع من game اطلع من game اطلع من game. جاك جاك احمد جاك جاك جاك. ليه يا احمد؟ الله يوفقك يا ابن الكلب. اول مرة بس باليوتيوب. سكت فيها يا احمد. اول مرة باليوتيوب تسك فيني زي كذا. هم يلعن ام القهر. لحظة لحظة زياد زياد تكفى يا زياد والله. يا رجال يا ركان، يا الله. ليش هو يلعب؟ اقول رئيسني يمشي كذا بالماء. طيب ثواني ابى اقول شيء يا عيال، ورب العزة يضغطني زياد متفقين معاه وقاعدين تركضون، زياد يمسكهم زبنهم تركضون وسلق ولا يغطي الشاشة. هذه هرب عجزت له وينحش والله ياخذ اسمي يستاهل، عجزت عنه. من كاتب البوست جاي؟ من معك؟ اللي معك اللي معي زيد وفيصل اخوي وهذا. مين منكم القمش شايف؟ يا عيال اخر game ما تسجل عندي ورب العزة اموت بالقهر وما يضبط. والله يا نحو زياد بيموت صدق. زياد ما شكيت صح؟ ما شكيت فيه بس زياد زياد المفروض يفزعني، يفزعني. خلاص ابختم ورب الكعبة حر. طيب انت روح كمل بثك، بدي الحين اسوي كمل تصوير مقطعك وبجي معاكم انا والعيال كلنا، وابشر والله بمقطع ابو مشواح. تم؟ الى هنا يا جماعة الخير وصلنا نهاية المقطع، اتمنى استمتعتوا فيه. لا تنسون من like والاشتراك، قناة رايد تحت وقناة فيرفول الله يسعدكم، برضو ركان وزيد رامي يحطها، و 6 بي دائما وابدا. السلام عليكم. Turn it down and go get you some money. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money bustin' out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money.